ليه النجاح بيحب اللي بيكمل مش اللي بينطلق بسرعة؟ ايه الفرق بين اللي نجح واللي استسلم؟ مش الموهبة ولا الذكاء ولا حتى الحظ. الفرق الحقيقي الاستمرارية وقت التعب، الانضباط وقت الإحباط، والإيمان وقت الفشل. مع سكيل وايز بنمشي معاك خطوة بخطوة، حتى لما تحس إن الطريق صعب هتلاقينا جنبك، وبشوية جهد